يا اما انت مخك معبي ياسر وتبارك الله عندك افكار جهنميه وعندك تكوين وكفاءات ودرايه، اما تستبله في الشعب التونسي. معناتها الشعب التونسي ماخذه على حد عقله وبالسذاجه نتاعو، وتبيع له في الحاجات اللي هو ينتظر فيهم واللي هما ما همش ممكنين كان بعصا سحريه. ولا فما فرضية اخرى، سي الهاشمي الحامدي، اللي انت مخك فارغ، سامحني، وما عندك حد شيء في مخك وتستبله في روحك وتستبله في الشعب التونسي، خاطر الوضعية ماهيش بالسهولة اللي انت قاعد توا ترسم فيها وقاعد تقوم بها. به اليوم بلاد راهي باش تتصرف في بلاد ماهوش حانوت عطريه وماهيش طبة ارض، بلاد فيها ميزان دفوعات، بلاد فيها ميزانيه، فيها موارد، فيها نفقات، فيها وزارات، فيها سبيطارات. الميزانية نتاع تونس عاجزه. قداش الميزانية نتاع تونس في 2016، سي الهاشمي الحامدي؟ ما تعرفش؟ 29. لا، نعرفها نعرفها. قداش؟ لا لا، نعرفها. قداش؟ نعرفها، واللي انت ماكش عارفه واللي لا لا، قداش؟ واللي قداش؟ حشمني جاوبني، جاوبني. واللي حقيقة يؤلمني ان واحد خبير سياسي ما يعرفوش سألتك هو سؤال. ان رئيس الحكومة سألتك 29 سؤال. مليار. جاوبني. توا تأدب الحديث معايا، 29 مليار وقداش دينار. العجز؟ انا قلتها البارح في قداش التلفزة. العجز؟ انت انا قلت قداش البارح في العجز؟ التلفزة يا قداش العجز؟ جاهل، في ما التلفزة تعرفش. قلتها البارح في التلفزة البارح قلتها. من فضلك. انا اللي نتكلم فيك، تكلم العجز ما بأدب. تعرفوش. تكلم معايا ما تعرفش بأدب. العجز. تكلم معايا بأدب. نتكلم معاك بالادب. تكلم معايا على بأدب. خاطر انت وقت اللي انت ايش تعرف على السياسة وقت اللي التونسية؟ نعرف خير منك ايش تعرف على السياسة ومسؤول خير التونسية؟ منك، وقت اللي انت تحترم الشعب التونسي نحترموه، ما تحترمش الشعب التونسي. وعلى البنوك. انت انسان مخرب، تخرب في البلاد، تخرب في البلاد وتهرب تمشي لبريطانيا كل مرة، تجي تعطي وعود زائفة وتعطي هاو باجيت 90 فرنك، هاو عيادة مجانيه. لا، سامحني سامحني، انت انسان تغالط في الشعب التونسي. عمري ما قلت. انت انسان تعمل في الشعبوية وتغالط في الشعب التونسي. انا اشرف منك وخير منك وما نكذبش على الشعب التونسي، عمري ما غلطت الشعب التونسي. يا برجوازي. نقول له الحقيقه. يا برجوازي. برجوازي، تقسيم الشعب التونسي ماشي في المصلحة نتاع داعش. انت انسان ما تعرف حتى شيء. سمعت الميزانية؟ سمعت الميزانية نتاع الدوله؟ ما تعرفش، ما تعرفش. انت تعرف؟ ما ايش هنسالك انا، هنسالك قداش العجز في الميزانيه؟ قداش العجز في الميزانيه؟ كنت انا في الحبس. قداش العجز؟ انا مازلت كنت كنت انا مازلت صغير، مازلت صغير، مازلت صغير، مازلت صغير. اما اللي نعرف ما نكذبش على الشعب التونسي. 39 سنه، 39 سنه، نعرف انا اللي نعرفه، ما نكذبش على الشعب التونسي وما نغلطش العباد وما نعملش الشعبوية وما نعملش الشعبويه. خلينا نكمل الواصل، خلينا نكمل الواصل، خلينا نكمل الواصل، خلينا نكمل الواصل.